يا مساء الخير والعافية والجمال على أجمل متابعين. هلا وحبايبي، شلونكم؟ إن شاء الله كله بخير. اليوم جيتكم فيديو جديد. أتمنى بالبداية ترفعوا لي هذا الفيديو، تعطوني لايك وتعليق، وعذرونا على صوت الإنفلونزا. تضامن مع الشعب العراقي، لأن كل الشعب العراقي كله مريض إنفلونزا. شي أكيد تغيير جو، بنات الجو كلش بارد، ومعاناتنا ويا النفط معاناة، والكهرباء ماكو، شي أكيد تجينا يا دوب ساعة وتطفى، وهاي الساعة شنو شبعت بيه، لا تطفى لها كل شوية وردت اليوم، حتى ما تلحق أي شي تشغل بالوراها. فالمهم بنات نكمل هنا، بديت وياكم بغسلة المغسلة. شي أكيد هاي أنا أكمل شغلي بالليل الكنس، إلا إذا ما ندر مريضة أو مثلا شي أو منتهية ما أنظف بالليل، بس أنا تنظيفي كله بالليل. بس أقعد الصبح أغسل مغاسل، حمام، ريوق، غدا، لأن هم يا الله واحد يلحق على هذا الوقت وما تحسين إلا الساعة بسرعة تجي. أنا يا دوب أخلص شغلي قبل لا ترجع نور من الدوام. فهسه هنا أنا وديتها للدوام وأبدي أنا أشتغل، أشوف شنو عندي حتى عمود من تجي أنا كل شي مكملة، غداي مكملته، ملابس غاسلة، ما عندي أي شي أتفرغ لها، لأن نفس ما قلت لكم رايد لها واحد يتفرغ لها، ودائما عيني شلون وين ما تروح موجود أنا عيني عليها. مرات حتى بالمطبخ كل شوي أروح أشوفها وأجي هيك. فهنا بديت أعزل المواعين، طلعتهن. أنا المواعين هذلني مالات الليل، من تكمل غسل بالغسالة أخليهن حتى على مود الصبح أعزلهن. فأبدي هاي أعزل الحافظات مال نور، هاي مال دوام، وأبدي هاي القدورة مالات الغدا أعزلهن كلهن المواعين، أرجع كل من بمكانه. وبعد ما أكمل نوب تعزيل، نوب أشوف شنو عندي مواعين، مثل تريقنا بيهن، مثل سويت غدا بيهن، أبدي أجمعهن همات بالغسالة، أبدي أرجعهن أجمعهن منا لليل. شو وقت ما تحن علينا الوطني وتجي، أشغلها، لأن ما أقدر إذا مو على وطني ما تشتغل بنات على السحب، ايش قد رايد لها. فهنا ها شوفوا بنات بديت هاي بس اشطف المي حتى على مود شكو اكيل، مثل شي، بس هاي هيك واحطن بالغسالة، لأن مالات الريوق صار بيها بس انا. وهاي السلم مال الباذنجان سويت، طلعتنا سويت بيها مرقة وقلت خليني، وهاي وانا على طول ما اطبخ مثل اقلي ابدي اشطف واخلي بالغسالة، احضرها منها لليل. وبنات اذا تصيرون على الغسالة كلش مفيدة الغسالة، كلش مفيدة، بس مو على بالكم مهمة ما نغسل بدينا، اذا غسالة لا، هم تطلع للصواني، السنك، السلة، تطلع لك منها بعدين ورا ما غسلتي بالغسالة، تطلع لك منها ومنها مواعين. فهنا بنات بديت شنو اسوي وياكم مرقة باذنجان. وين عشاق الاسود؟ انا بنات بالنسبة لي انا والبنات نحبه. فهنا سويت، شوف هاي البنات قدر صغير على قدنا، بس انا والبنات ابوهم ما موجود. فهنا هاي بديت اقلب بيه المرقة باذنجان. بنات يا ما تعرفوا كلكم تعرفون، بس انا اقدم وياكم روتيني اليومي. بالبداية خليت البصل وحمست البصل، بعدين دوب خليت المعجون، بعد ما كملت المعجون وحمسته كل زين، انا قلي الباذنجان وحمست المعجون قلت لكم بنات، وضفت المي لما تطلع ريحة المعجون الا اضيف الباذنجان. وهذا غدانا، سهمنا وسهمكم العافية. قدمت وياه الطرش الاحمر سويته، هم بنات اذا تردون انا منزل طريقة بالقناة. وهنا هاي كبر بنات، هاي عشاني سويت لحمة بعجينة، هم ما قلت لكم العجينة انا هم مسويتها بالقناة، بس لحمة بعجينة، بس حطيت لها المرة ضفت لها جبن، لأن عندي نور إذا أشوف شي بيه جبن تاكلي، هاي قانون ثابت. فهنا سويت هاي إلها. وهنا هاي بعد ما كملنا، أخوي ردي يروح عنده روحة للمنصور، قال تروحين وياي؟ قلت له أنا ما أروح، أباتي ركضت قدامي. المهم بنات لين انا ما اطلع قليل طلعوا والبنات صدق بيها ضايجات، قالت عطورة، قالت لي ماما اريد اطلع ضايجة، فقلت لها امشي خليني اخذك، ولو احنا رحنا هيك بالسيارة يعني، بس قاعدين، بس هو عنده شغلة هيك يعني. ما شاء الله، الله يرزق الناس، الناس مو عطلة كلها بنات، الزحام المنصور والدنيا مقلوبة يعني. شوفوا بنات هاي تقريبا الساعة هيك ب8 ب9 ما اتذكر. وهنا بعد ما رجعنا جبنا علاقة الحبشكلات، هاي العلاقة ما تفارقني ليلية على هالموال هاي. شوف بنات انا اشتريهم كله هيك وخليه يمي، لان ما اقدر كل ساعة اروح لابوهم، اخليه شو وقت ما تخلص هاي اجيبهم الجيلاتين والكيك هبي الابلي والشبس، فابدي هذا البنات احنا قاعدة ثابتة، والكيكة وهاي بس هذا اللي ياكلوه. ابدي اشتريها واخليه كل ما يردون اعطيهم. بنات اذا وصلتوا لي خلال الفيديو لا تنسوني بال like حبايبي وتعليق، ولكم ترفعوا لي هذا الفيديو، واكون ممنونة من عندكم، وشكرا على تفاعلكم وتعليقاتكم الحلوة حبايبي انتم. هاي جاي اراويكم اياها، اقولكم شو، و bye bye بنات.